باش داك الماء تيخرج مرة ما تيبقاش فيها الماء، باش كتجي زوينة، كتجي صامته السمينه وزوينه. هانتا وكيجي غزال. من هاد السيمانة بداو طيبوا به، راه دقتو راه بدا تبارك الله عطى المذاق زوين. ولا جلس واحد 15 يوم ولا 20 يوم تبارك الله تشوفوا السمينه كي كتولي غزاله تبارك الله. السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين وليداتي بنياتي خواتاتي؟ اموركم مزيان؟ نتوما لاباس عليكم؟ وليداتكم لاباس؟ خالتك حفيظة جات غدير شوية السمن ان شاء الله، وغتوريكم الطريقة. درت هنا 500 غرام ديال الزبدة بلديه ان شاء الله. دابا غنغسلوها من هاد اللبن، غنحلوها شوية مع البرد جامدة، واخا ما دايرها لا في الثلاجة لا والو. هانتوما وليداتي غنحلها مزيان باش نكبوا عليها الماء ونغسلوها ان شاء الله. غنوريكم الطريقة باش نملحوها ان شاء الله، راه كيجي داكشي زوين. زبيده بلديه زوينة كتجي غزاله. بسم الله بسم الله، توكلنا على الله. بسم الله، غنديرو غير الماء بارد ها من الروبيني. بسم الله، باش نغسلوها مزيان بحال هكا نحلوها ان شاء الله، نتبعوها حتى نغسلوها. مع دابا جاي رمضان وجاي كاين اللي كيبغي السمن في رمضان. نغسلوها، راه واخا قال لي مغسوله ولكن باقي فيها شوية ديال اللبن. ها انتم بقات كطلق البيض، طلق اللبن بيض. نحكو نديروها مزيان، نمعكوها بيدينا بحال هكا باش تحيد منا كاع داك الحليب ولا اللبن ولا اللي كان. ها انتم اخواتاتي انا دعقتها مزيان، غسلتها، غنحيد هاد الماء نولي نعاود ندير لها ماء نقي اخر. وليداتي نحيدت هذاك الماء، نعاود لها ماء اخر نقي مزيان باش يتحيد لها داك اللبن، باش ما تجيناش ملي نديروا لها الملحة وداكشي باش ما تجيناش حامضه. حيدوا لها كاع داك الحليب واللبن. انا دعقتها مزيان بحال هكا، كنمشيها عب هكا بصبعتيه ولا بكفه يديكم باش كتحل مزيان مزيان، تتغسل وكتولي زوينة وطيبة. بحال هكا دابا ما بقى فيها لا لبن لا والو، ها هي صفات. هانتوما خواتاتي غنملحها بهاد الملحة الحية، ها هي دابا هنا 180 غرام. غندير لها القياس ديالها ديال الملحة اللي غتملحها ان شاء الله. غندقها حيت هذه الملحة الحية باقا حجره، غندقها مزيان وغنملح بها. هانتوما غتابعوني. هانتوما وليداتي انا دقيتها، درت الزعتر ها هو عمرته هنايا في هاد البريريد، ها هو شحرته، وغنكبوه هنايا على هاد المليحه باش تذوب لينا مزيان ان شاء الله، باش يجينا زوين السمينه، تجينا زوينة السمن. واخا تعطل ولا هذا ما ضرنا ما والو. هانتوما وليداتي بحال هكا غنخليها حتى تطلق على خاطر، ولكن هذا راه برد، راه ما بقاش سخون، عمرته قبيلة وخليته حتى برد. هانتوما وليداتي انا درت الزعتر مع هاد الملحة، الملحة الحية هي اللي كتخلي هذا يجي زوين، السمينه تجي زوينة ان شاء الله. بسم الله بسم الله، الملحة الحية كلها غنديروها ان شاء الله. شي 3 المعالق ولا 4 المعالق ديال الملحة دقيتهم، جاوني شي 3 ولا 4. دابا غندعقوها مزيان. مع المذاق ديال الزعتر والملحه الحية كيجي غزال ودغيا كيملاح ما كيتعطلش. الملحة الحية دغيا كتملح. نتوما وليداتي دابا غنديرها كاملة في هاد القصريه بحال هكا، نواطيها وغنخليها ان شاء الله حتى الغدا ان شاء الله. عاد نحيد منها هاد الملحة، خليها تشرب الملحة مزيان. هانتوما خواتاتي انا سديتها بالسلوفان وخليتها كاملة، دعقتها مزيان في هاد الملحة مزيان باش تشرب لينا غدا الملحة ان شاء الله. غدا ان شاء الله عاد نعاودوا الفيديو نكملوه. دابا غنتقل عليها بهاد الصينية، غنتقلوا عليها ونخليوها حتى الغدا ان شاء الله. هانتوما خواتاتي غنوري لخواتاتي السمينه، انا خليتها 24 ساعة وهي في الملحة. هانتوما خواتاتي ها هو 24 ساعة وانا مخلياه، درتو بحال البارح وقيال، ودابا عاد ثاني غنصاوبو ان شاء الله باش تشرب فيه الملحة ويشرب داك الزعتر باش تجي فيه شي نسمه زوينة ان شاء الله. هانتوما خواتاتي. جمد مع حيت الحال بارد. نحيدو هاد الماء هذا، ما نزيدوش مازال نغسلوها، صافي. هذا غير نسقطرو هاد الملحة هاد الزعتر، صافي. نعصرو اخواتاتي بنياتي. هذه عا الكحال ديال الملحة الزعتر، نعصروه شوية من هاد الماء. هانتوما شتي شحال تيخرج ديال الماء، مازال تيخرج الماء. نعصروه مزيان، ما نخليو حتى قطرة فيه ديال الماء باش تيجينا زوين، تيطلع لينا السمينه زوينة. نعصروه بحال هكا، ندعقوه مزيان باش يخرج داك الماء. هانتوما خواتاتي شفتوا، نديرهم بحال هكا كويرات ونعصرهم بيدينا باش لا كاين شي ما يتحيد، يتقطر يتحيد بحال هكا. ندير هاد القريعه مغسوله وناشفه، ها نتوما مسقطره ناضيه معقمه. دابا غندير فيها هاد السمينه هادي، منين نهزوها بحال هكا نعصروها، لا فيها شي باقي شي شوية د الماء تخرج. هانتوما وليداتي غنخشيوها كاملة بحال هكايا في القريعه، نديرو لها بحال هكا مزيان، نعصروها باش داك الماء تيخرج مرة، ما تيبقاش فيها الماء، باش كتجي زوينة، كتجي صامته السمينه وزوينه. هانتوما وليداتي نوركو عليها بحال هكا باش كتعمر القرعة مزيان، كتبقى زوينة. هانتوما خواتاتي ها هو هاد الطريف ديال الثوب ولا الفاصمه تكون نقية، هذا راه مصبن ومقادد. عندي واحد زويف رقيق قطعت منه طريف. غندير دابا شوية الزعتر، بسم الله. وغندير هاد المليحه ها هي حيه، غير شوية واحد نص معلقه بحال هكا، نحطوها الفوق، نديروا لها بحال هاك، نحركوها مزيان في هذا ونطويوها بحال هكايا ونخشيوها بحال هكا، ها باش تبقى شاده ديك المذاق ديال الزعتر والملحه، ما تخسر ما والو. هاد الفم ديالها ما تيخسرش، السمن ما يطرى له حتى شي حاجة بجهد الله. هانتا وكيجي غزال. من هاد السيمانة بداو طيبوا به، راه دقتو راه بدا تبارك الله عطى المذاق زوين. ولا جلس واحد 15 يوم ولا 20 يوم تبارك الله، تشوفوا السمينه كي كتولي غزاله تبارك الله. كنتمنى من الله وليداتي هادشي اللي درت يعجبكم ونكون خفيفة على قلوبكم. كنشكركم بزاف والله الا كنشكركم على التعاليق ديالكم الزوينة وعلى الدعوات الزوينات. انا كندعي معاكم وليداتي، الله يستركم ليا ويحفظكم، الله ينوركم، الله ينور طريقكم. وتهلاو خالتك حافظه على الجيمات، الله يجازيكم بخير وشاركوني في القناة. يلا وليداتي بسلامه عليكم.